هو ليه في مسرح روماني جوه مصنع في بلبيس؟ ويعني ايه حفلة الأنا؟ ويعني ايه كمان حفلة النحن؟ وليه الناس اللي شغالين هناك بيقفوا في دايرة الصبح؟ وطبعا كلنا عارفين الفرق بين الزراعة الأورجانيك والزراعة البايودايناميك. ايه ده مش عارفين؟ أنا كمان ما كنتش عارف قبل الحلقة دي. يلا بينا على بلبيس عشان نعرف. معروف إن كل المصانع بتتبني على أراضي، لكن سيكم بالذات اتبنت على طريقة التنمية المستدامة. جودة منتجاتهم معروفة في مصر ودول كتيرة كمان، لكن أهم حاجة عندهم هو البني آدم. احنا هنا في المسرح الروماني احد العواكس الرئيسيه في سيكم. احنا من بدايه سيكم لما جت اتنشأت على طريقه التنميه المستدامه، الاهتمام بالاربع محاور بتاعه التنميه المستدامه. احد الورود والازهار بتاعه التنميه المستدامه هو الاهتمام بالبني ادم نفسه. يعني انتوا المسرح ده الناس اللي شغالين في المصنع بيعملوا عليه عروض مسرحيه او احنا عندنا اولا حفلتين سنويا، حفله الخريف وحفله الربيع، حفله خاصه بالأنا، حفله خاصه بالنحن. دي دايما بنتقابل هنا كلنا المزرعه كلها، يعني احنا فوق دلوقتي 4000 موظف في ما شاء الله. سيكم. ده بيبقى مليان ده كله بقى العمال، ومنكم برضو العمال هو اللي بيبقى صاحب الفرقه. هو بالظبط. تاريخ المصنع بقى، يعني قول لي من البدايه لحد ما وصلنا ما شاء الله ان احنا نقدر نعمل كل المنتجات اللي قدامنا دي. البدايه كان مع المرحوم الدكتور ابراهيم ابو العيش الله يرحمه يا رب. ده كان شغال في اوروبا، في النمسا تحديدا، يعني في مجال التطوير الكيمياء البيولوجيه وهكذا. حلو. لكن سنه 1977 هو قرر يرجع مصر ويسيب كل اللي هناك دي البدايه. جاب الاستاذ حلمي اللي هو دلوقتي رئيس مجلس اداره رئيس مجلس اداره السيكم ورئيس مجلس امناء جامعه هليوبوليس، وجم هنا. المكان اللي احنا كنا فيه ده كان عباره كله صحراء 100%. وكان اقرب عربيه تعرف توصل 4 كيلو من هنا، فهم كانوا بيركنوا العربيات 4 كيلو ويجوا ماشي في الصحراء. ده كله. اتحركنا واحده من 1977 بدانا بالزراعه، بدايه الثمانينات بدانا بالتصنيع. عندنا نيتشر تيكس للملابس. حلو. من القطن الاورجانيك. حلو. عندنا اتس فارما للفارماسيوتيكال برودكت. عندنا سيكم لاند ريكليميشن اللي هي الزراعه، سواء المزرعه هنا او عندنا 4 مزارع خاصين بينا في الواحات وفي المنيا وفي سينا، وإيزيس اللي أنا مسؤول عنها. طب ممكن حضرتك تكلمنا عن أهم المنتجات اللي قدامنا وإيه أكتر حاجة بتنتجوها وكده؟ إحنا إيزيس دلوقتي 4 ديبارتمنت. رقم 1 بالنسبة لنا هو الأعشاب، لأن إحنا ماركت ليدر في السوق المصري. إحنا إجمالاً بننتج حوالي 1 مليار فلتر باك سنوياً. ما شاء الله. بس إحنا بننتج المليار دول للسوق المصري والأسواق العالمية كمان. ما شاء الله. إحنا مش بتوع أعشاب فقط لا غير، إحنا عاوزين نمد المستهلك اللي ليه ولاء لاسم الإيزيس، اللي بيثق في إيزيس، اللي بيثق في المنتجات الهيلسي، نكمل له بقى الدايره كلها. بالظبط. طب بمناسبه الدايره، حلو، انت عندكم دايره هنا مهمه جدا طبعا، وكنت حابب حضرتك تكلمنا عنها والفكره جت منين. ممكن رئيس مجلس الاداره ما يشوفش العامل ابسط حد عنده غير كل سنتين مره، او ممكن ما يشوفوش خالص. لا، احنا عندنا الوضع مختلف تماما. احنا كلنا هنا بنتعامل كتيم وورك. حلو. بندي كل الناس اللي موجودين احساس انه كلنا واحد. كمان في حاجه مهمه عندكم في نظام الزراعه عامه اللي هو البايوداينامكس اسمه. ايوه. ممكن حضرتك برضو تشرح لنا ايه ده احد الحاجات الرئيسيه في التنميه المستدامه هي الزراعه البايودايناميك. الزراعه الاورجانيك فقط بتهتم بان المنتج يكون خالي من المبيدات. حلو. انما البايودايناميك والديمتر لا، احنا بنهتم بالقصه اللي من ورا الموضوع، الطاقه اللي بيديها المنتج، الفيتاليتي اللي بيديها للمستهلك بتاعه. طيب باشمهندس محمد، في حاجه كمان انتوا بتعملوها كويس قوي اللي هو الدور المجتمعي للمصنع. اكتر من 50% من القوام بتاع سيكم عباره عن جمعيات ومؤسسات للدعم المجتمعي. فاحنا عندنا مركز طبي اللي هو هيكون مستشفى ان شاء الله بنهايه السنه دي. برافو. عندنا 4 جمعيات الهدف الاساسي والرئيسي بتاعها الدعم ال 13 قريه اللي حوالينا، حضانات من الحضانه لغايه الثانويه. طيب اخر حاجه موضوع الابقار، لازم تربيه المواشي تبقى جوه المزرعه عشان تاخد الرواسب بتاعها. بالظبط. الدايره ده الفرق ما بينها وبين الاورجانيك وبين الزراعه العاديه.